الرحمن الرحيم. سبحان الله سبحان الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله والحمده سبحان الله العظيم. الحمد لله رب العالمين. سبحان الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحان الله سبحان الله الحمد لله رب العالمين.